الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير والسلامة بالصحة والعافيه. غبرت عليكم شوية والناس بزاف ديال الدراري كيسولوني على بزاف ديال الحوايج في la moto، وكنت زدتهم وقلت لهم حتى ندير لكم حلقة على داكشي اللي زدت في الموتور. المهم نبداو على بركة الله من بعد هاد ال intro، يلا خليكم معنا. المهم الخوت، من بين الحوايج اللي زدت في la moto، الا شفتي ال guidon غيبان لكم عامر ب les articles. نبداو من اليمين على بركة الله. خديت هاد la pièce، راه déjà ديال الدراري بزاف عارفينها. كتعاونك باش انك تكسيري، كتحط هنا غير الرحه ديال ايدك وكتكسيري بها. هادي تقريبا على اكسبريس تاخذ 10 دراهم، هنا تقريبا دايرة شي 40 درهم تقريبا بحال هكاك، mais كتعاونك surtout وسط المدينة. هادي ما نصحش بها الناس اللي يلا بادين، هي وهاد la pièce، فهمتي، اللي ما غاديش، اللي ما ميتريزاش الموتور مزيان surtout l'embrayage وهذا غادي يقدر يدير بها شي فضيحة. mais هي كتعاون الصراحة surtout في الطريق طويلة. une fois كتاكسيليري ياك كدير لها كيبقى حابس لك l'accélérateur، الا بغيتي ترجعها غير كترجع l'accélérateur صافي كيطرق تطلق. عندنا هنا charge USB فيه l'allume-cigare هنايا. هنا هادو les ports 3.0 ياك. عندنا هنا هاد la pièce هي اللي كتعطينا العبار ديال les pneus، انا نشعلوها. كيف شفتوا هاد ال pneu القدامي فيها 2.4 ياك، 24 درجة. ال voltage ديال ال batterie 12.80، الوريده اللورانيه فيها 2.6، والفولت و la température ديال ال pneu اللور 26، كتعطيك la température هنا 24 وهنا كاينه 26. هادو اللي connectés مع هاد ال pièces هادو هنايا، راه فيها اليمنية واليسري، زعما القدام واللور، وديال الطوموبيلات راه كيكون فيهم 4، اليمنية القدام، اليمنية اللور، ال gauche القدام، ال gauche اللور، وخلاص ال FW اللي كتكون القدام، وهادي ال R فيها ال RW بلا ما نوسخ راسي، RW فيها اللور. نكملو داكشي اللي عندنا. عندنا support téléphone. هادي بعدا تقريبا دايرة ما بين تقريبا طلع لكم 200 درهم الا خديتهم من علي اكسبريس. هادي دايرة تقريبا غير هنا كنت باقي شي 80 درهم، ما بين 80 و 100 درهم. هاد support téléphone هادي راه déjà معروفة عند الناس، هي فيها charge USB هنا ولكن غير عادي. هادي تقريبا في هاد الجلدة تقريبا دايرة واحد 230، 220 maximum تفوتوش فيها 230 درهم. هاد ال bouton déjà كانت عندي في البينيلي، خديتها ورجعتها هنايا. المهم des boutons كدير فيهم شحال من حاجة. هادي دايرة انا مع هاد l'appareil ياك، وهادي دايرة على قبل ال quatre signal، مع déjà ال moteur ما فيهش ال bouton ديال ال quatre signal. هنا عندنا هادي راه غير ال support ديال التليفون ديال ال GoPro ياك. خلاص المرايات هادو كيخرجوا معاه. هنا عندنا les cache-mains هادو كنت خديتهم مع علي اكسبريس تقريبا تقاموا في 150 170 درهم بجوج، زوينين فيهم هاد الضو، هاد السينتا كتعكس الضو ياك. خلاص هاد الغلافات هادو راك عارفين غتقدر تغلفهم عند اي واحد. هنايا عندي بولا turbo LED بال ventilateur، تقريبا تكون دايرة شي 100 120 درهم باش خديتها، وكاين بزاف ديال les qualités نتوما راك عارفين في هاد ال plan. غير هو حاول تقاد لي ال réglage ديالها على حساب باش تعطيك الكود مزيان وال phare مزيان. هنايا عندي جوج ديال les phares secours تبارك الله كيضربوا مزيان. انا نعاون نوريكم من جنب باش تعرفوا الشكل ديالهم كيفاش داير. شتيهم هادو تقريبا دايرين شي 120 درهم الوحدة، 100 درهم الوحدة كتباع. خلاص ندوز دابا l'installation نيشان مع ال phare ديال الموتور. هنايا كان عندي déjà داك ديال ال sélecteur راه طاح ليا، خصك الا خديتي خصك تركبو مزيان، ماشي مشكل، ما دايرش بزاف، ما غاليش. هاد crash bar déjà صوبتو مع عند الصديق ديالنا سهيل كاتسم موطو، هي وال support ديال الباليزه كنت ركبتهم عندهم. المهم الثمن على حسب la moto، كل موطور وشحال غيتقام عليه. هنا عندنا باليزه، هذه هي ماشي شي حاجه، ماشي شي زعما شي حاجة top top، mais خدامه، فهمتي، بلاستيك ديالها صحيحه، كنسافر بها، كتحرك بها. mais déjà ناخذ وحده اخرى مربعه على قبل باش نبقى نسافر بها. هذه تقريبا دايرة شي 300 350 درهم. ال support plaque هذا راه خلاص راه باينين، هادو راه ما بين 50 40 درهم، 30 درهم، نتا كيفاش بغيتي الشكل ديالها. À part ça تقريبا كاع داكشي اللي زدت في الموتور وريتو ليكم. زديت ليه système d'alarme، هاتو هذاك خاصو حلقة بوحدو، اللي فيه télécommande فيها ال vibration، ياك. تقريبا ما بين 220 200 درهم قد تاخذها. ايوا هذا ما كان، هادشي هذا كل ما زدت في الموتور ديالي. ما كاينش شي حاجة زعما خبيتها عليكم. الشيء الاخر standard في الموتور كيخرج. Les pousse-pieds ما بدلتهمش، المرايات تبارك الله زوينين ما بدلتهمش. خلاص هاد les stickers واش راه كيصوب عند اي واحد، اي مطبعة يصوب لك هاد العجب. مازال باغي نقاد ال coussin وندير ليه داك الجيل، كعرف مع الطريق بزاف وهذا راه كطيب. المهم بين les avantages ديال هاد الغلاف ملي كتغلف، هو déjà الموتور ابيض من هنا. انا راه déjà راه قاصني شي واحد في ال parking ديال الماطر، يعني ما تشرحش ال carénage، خطا الدق غير الغلاف. ايوا نتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف ونتمنى يعجبكم هاد les accessoires، وما ننسى حتى نكون نسيت حتى شي ثمن ديال اي واحد فيهم. الا نسيت شي واحد الدراري، على الانستغرام عندكم، سولوني على اي حاجة راه غادي نجاوبكم. وما غابرش في الانستغرام، غابر غير شوية في يوتيوب، اما الانستغرام خلاص راه ديما actif مع الدراري، ديما خارجين. اي استفسار، اي تساؤلات الدراري، خليو لي message في الانستغرام نجاوبكم. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.